الراجل اللي هو عبد الرحمن السيد، الشاب المصري الامريكي. طبعا احنا بنتبرى منه كمصريين، الواد ده مش مصري، لان لو مصري ما كانش يقول الكلام ده. الراجل ده غلط في مصر وبيغلط في مصر وبيتكلم على مصر مش كويس، وبيقول انا اتنقذت، امريكا انقذتني، ولو ابويا ما كانش هاجر وامريكا سمحت له بالهجرة كان زماني دلوقتي سواق اجرة في مصر. يعني هو ما فيش سواقين اجرة في امريكا يعني يا عبد الرحمن ولا ايه؟ طب ما امريكا يا عم فيها سواقين اجرة عادي يعني. مش لازم برضو، ما هي مصر فيها سواقين اجرة، ومصر برضو فيها علماء كبار برضو، وعلماء عندك في امريكا ماسكين مناصب عالية في امريكا، ومهندسين ودكاترة وعلى كل المجالات. يعني مش انت لوحدك، يعني انت بتاع انتخابات وسياسة يعني راجل مش تمام. ما انت بتلعب بعقول الناس في امريكا وعمال تقول لهم غزة ومش غزة. امال غزة ايه يا عم بقى؟ يا عم انت بتشتغلهم وبتشتغل الناس في امريكا، احنا بقى هنعمل لك دعاية، والدعايه بتاعت المصريين بقى ان انت ما تنجحش، ومش عايزينك تنجح لان انت بتتكلم على مصر مش كويس. ايه يعني مالها مصر يا عم؟ مصر ده اللي ربت ابوك. ولما تخش الكونجرس بقى، ده لو دخلته يعني يا رب ما تدخله يعني، ان شاء الله هتروح تقعد مع الاسرائيليين بقى وتكون بتشتغل. ما هو امريكاني، يبقى الامريكاني ده مصلحة نفسه ثم نفسي. الامريكاني نفسي ثم نفسي، معروفة كده، وانت كده متامرك. ويقول لك انا خدت اللقاح ضد الامراض علشان عمي وعمتي ماتوا مش عارفه بالامراض. يعني هو انت عندك في امريكا ما فيش ناس بتموت بالامراض يعني ولا ايه يا عبد الرحمن؟ خدت اللقاح، انت خدت اللقاح الامريكي، انت اتامريكت يا عبد الرحمن. انت، ما احنا يا عم متبرين منك، انت مش على ذمة مصر ولا المصريين. وانت راجل ما تشرفش مصر ولا تشرف نفسك حتى، لان في ناس علماء كتير جدا مصريين راحوا في اكبر دول في العالم ومسكوا اكبر مناصب، ودايما يشهدوا لمصر ويقولوا مصر هي الدولة، هي دولتي وانا انتمي لمصر، وبيفتخر ان هو مصري. انت بقى ما بتفتخرش انك مصري، دي حاجة ترجع لك انت ما عندكش اصل. لو عندك اصل ما كنتش قلت الكلام ده. والمصريين طبعا ما حدش هيحب الكلام ده على بلده. مصر اللي طلعت علماء، مصر تاريخ وحضارة واقدم بلد في العالم كله، انت تقول عليها كده علشان ايه؟ عشان تكسب انتخابات؟ طب ما انت كده مالكش بقى، مالكش امان. ما انت مالكش امان. هتدخل مثلا هتدخل مجلس الشيوخ ده، لو دخلت يعني ان شاء الله ما تدخلش، هتدخل مجلس الشيوخ تقول ايه؟ هتقول غزة ولا هتقول اسرائيل؟ كده شكلك هتقول اسرائيل. طالما انت كده يبقى هتقول اسرائيل، طالما انت بتنتمي للامريكان وولائك للامريكان وانا امريكي وعمال تفتخر قوي انك امريكي، يبقى انت عمرك ما هتقول غزة ولا عمرك هتقول مصر ولا عمرك هتقول العرب ولا عمرك هتقول المسلمين. انت راجل امريكاني يا عم، خلاص بقى. بيقول انا لما كنت بنزل مصر ما كنتش بحب اقعد في مصر، وكنت بحب ارجع امريكا، ولاؤه كله لامريكا. طبعا هو كل كلامه واضح. واحنا يا عم مش عايزينك تنزل مصر ولا عايزين نشوف وشك. وانت مش على ذمة المصريين، انت ما انتش مصري ومحدش هيقول انك مصري. اي حد يسمع الكلام ده ويسمع الفيديو ده مش هيقول انك مصري، لانك انت بتغلط في المصريين. انت امريكاني يا عم وخدت اللقاح الامريكاني، الله يسهل لك يا عم. بس انت لو دخلت الكونجرس، انا بقول لك اهو، انت هتقف مع اسرائيل، لانك انت اللي زيك فين مصلحتي ويدق عليها. انت في يوم من الايام ده لو دخلت يعني هتقول اسرائيل، وهتقول لانك انت هتاخد، ما هو هناك اللوبي الاسرائيلي هناك بيدفع فلوس كتير جدا، وانت بقى امريكاني وبتحب المصالح وبتحب الفلوس، فاكيد انت هتقول اسرائيل، لانك انت ما انتش مصري اصيل ولا عربي. الله يسهل لك يا عم. و يعني يا رب ما تخش كونجرس، ويا رب تبقى سواق ميكروباص ان شاء الله.